مرحبا بكم خواتاتي في قناة نونا فاشن. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وباحسن حال. خواتاتي جبت لكم موديلات قنادر العيد، موديلات بزاف هايلين وانيقين، نتمنى ينالوا اعجابكم. موديلات روعه خواتاتي والوانهم روعه، اخر موديلات القنادر للمناسبات وللعيد. شوفوا هذا الموديل شحال باهي وانيق، même لونه جاي simple، موديله روعه خواتاتي وستايله روعه، نتمنى ينالوا اعجابكم. شوفوا هذا الموديل ثاني باهي، تهزوا عليه الموديل الخياطة تاع قطيفة، بزاف باهي خواتاتي وانيق و simple، تحفة هذا الموديل خواتاتي. كان هذا باهي، هذا موديل جديد، موديل جديد، نتمنى ينال اعجابكم. من هذا الموديل ثاني باهي، ستايله روعه وانيق. خواتاتي شاهدوا الفيديو للاخير، نتمنى هذا الموديلات ينالوا اعجابكم تاع القنادر. واذا اعجبكم الفيديو اعملوا اعجاب واشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد، ونتمنى لكم فرجه ممتعة، والى فيديو اخر ان شاء الله.